خلاص عمتي ما تقلقيش روحك، كامل موالف تصرالنا normal. ندب على سعدي المسود، كبيرة وجايحه، كيفاش حتى غلطت وشربت الماء. معليش عمتي بزاف ندي بالعام طويل وعريض وعاودي النهار. وهذاك المكرش تاع راجلك كيفاش نقابلو اليوم؟ خليها عليا انا ندبر راسي. دوك نعيط له ونقول له العرضة annulée، ما يكون لا خاطرك. اسي المكرش تاعي كحلوشي واش راك؟ لاباس؟ اسمع العرضة تاع اليوم annulée. ايه عمتي راهي مريضة.